هنايا البنات، السلام عليكم، رانا عند prêt-à-porter chez شاوي اللي تلقاوه في ال marché تاع الاربعاء، تاع الحد، تاع الجمعة في Tourcoing. كاين الاربعاء والحد. الاربعاء والحد، samedi. Samedi l'après-midi، هادو كامل في robes. ال matin، l'après-midi. و vendredi في Wattrelos. Wattrelos، الى ما la Nation l'après-midi، la Nation Lumley. Lumley aussi. Oui، Lumley deux. ال vendredi l'après-midi، وعندكم ثاني Samedi، dimanche، lundi. مهم البنات، كاين samedi l'après-midi، كاين dimanche. الحد في Lépelle، وكاين Nouveau Roubaix. الاربعاء صباح في l'Alma في Roubaix ثاني، وكاين الحد في Roubaix. المهم قلت لكم كامل اللي vous êtes intéressés، le prix تاعو ما شاء الله raisonnable، وفي نفس الوقت عنده la qualité. C'est pour ça خيرت لكم هذا ال stand مش pour rien. نعرف كامل خواتاتي المتحجبات يحبوا هذو ال tissus و la qualité، الجوده، ما عادي ما نقول لكم. كيما هذو راكم تشوفوا فيهم 15 اورو و 20 اورو، الحجابات اللي يعودوا طوال هكذا، les foulards هكذا مع العباية تاعهم. Voilà اللباس تاعهم حاله مليح يا البنات. ما قدرتش ندير وحدي، المهم ما كاش اللي يعاون، الله غالب. Voilà تشوفوا من داخل هكذا، بالنسبة للناس اللي يروحوا جامع يصلوا ولا يلبسوهم كما راهم. مهم مع الحجاب تاعهم طويل دير 20 اورو، وكاين هذا الموديل اللي وحده بلا الحجاب يدير 15 اورو، هو الموديل الدخلاني كما راكم تشوفوا فيه هكذا. والجودة تاع القماش ما عندي ما نقول لكم، حتى وتجلسوا ما يتكمش. بعد نديكم les tuniques هكذا اللي يديروا 15 اورو، وكاين كما راكم تشوفوا ثاني مع longues manches. كما قلت لكم ما خيرت لكمش هذا ال stand pour rien. ما شاء الله اللبسه تاعو كامل مليحه، سواء القماش ولا الخياطة تاعهم. بالنسبة للمتحجبات ولا اللي ما يحبوش يوروا معناتها ال forme تاعهم عفوا، بقى يلقاو كامل. نقدر نبينك ولا لا؟ لا، voilà le vendeur il est là، باه ما تغلطوش، parce que بزاف يبيعوا. Voilà ال vendeur عنده الشعر. عنده les bouclettes. المهم ما تغلطوش برك خواتاتي، parce que كاينين اللي يبيعوا كيما هو بصح بالجودة العالية ومع ال prix زين. راني خيرت لكم exprès وقدام نصور يا البنات demande d'autorisation تاعو. كاين هنايا ثاني هذو les robes بالنسبة للبنات اللي راهم رايحين vacances ولا اللي doublure، c'est la doublure. Voilà. شوف la doublure jusqu'en bas. Regarde، ثاني ال doublure تاعو مليح قال البنات. Jusqu'en bas. Voilà، regardez. Tous les doublures. شوفي ما شاء الله، القماش ثاني من ال extérieur ثاني حاله مليحه، si vous êtes intéressés. المهم وريت لكم ال vendeur، 20 اورو كامل les robes اللي راكم تشوفوا فيهم ومع les manches، معناتها ما كنتش رايحين نديروا body مع longues manches ولا حاجه، تلبسوهم هكذا فيهم les doublures. والقماش مقطن تاع قطن، وكما ورا لكم chaque robe فيها ال doublure تاعها، معناتها مستورين ما شاء الله. Voilà كاين كامل هذو الموديل وكاع الالوان، كاين واش تحبوا. والموديل هاكم تشوفوا فيه croisé في الفوق و large من تحت. Voilà اسمحوا لي برك si راني نهضر بزاف et rapide. Voilà في كل موديل كاين الالوان تاعو، كل واحد واش يحب. كاين اللي يحب fleuri، كاين اللي يحب simple، كاين اللي يحب les motifs يعود كبير كيما هكذا، وكاين هذا الموديل اللي برك شوية جا خفيف ومع les motifs dorés هكذا. المهم هذو كامل. Voilà بعد برك تخيروا هذا روعه يا البنات. 20 اورو الى دي الحاجة، attendez الحاجة تفوت. Voilà مهم كاين هذا الموديل في كامل الالوان، rose pâle روعه، rose pâle. مهم يلبسوه، à mon avis c'est taille unique، c'est taille unique monsieur، c'est taille unique les robes comme voilà، c'est vient de recevoir. Ouais، عجبتني هذا. Ouais البنات كيما قلت لكم هنا taille unique، معناتها اللي تعود شوية رقيقه ولا تعود شوية عريضة معناتها يلبس هذا القماش. كاين هذا ثاني. Voilà نوري لكم الاولى هي كيف كيف. المهم الالوان تشوفوهم كامل راه من هنايا، كامل الالوان راه من هنايا، كامل الالوان راه من هنايا. شوف نزيد ن avancer. هذه يا البنات ثاني، هذه ثاني 25 اورو. اللي هو هذيك تاعي. اه. تاعي. هذيك تاعك. Bon، المهم كاين كامل الالوان يا البنات. هذه عجبتني، مش عارفه عليها، جات خفيفة وقالت جات خفيفة وقالت les manches تاعها حاجة جديده. موديل جديد. سمحي لي ماما. وقال البنات les manches تاعها روعه، تقدر ديريهم ثاني في petite invitation زعما baptême ولا حاجه خفيفه. Voilà. بعد كاين هذا ال satin، ال satin في الصيف ما ننصحكمش بها. كاين هذا الموديل ثاني، كاين هذا الموديل كريب. هذيك اللي خفتها كانت صراحة بعد كنا فاصلة. C'est tous 20 euros. Voilà. Il y a le prix ici. Bon البنات، المهم انا قلت لكم كاين حوايج بزاف عجبوني، خاصة المتحجبات اللي يحبوا يديروا les manches طوال، معناتها تلقاو ال bonheur تاعكم هنايا. شوف هذه الوردي كيفاه دايرة، شوفي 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 هذو انواع تركا. Je vois من جاو. ومن بعد نجيكم هنايا كما راكم تشوفوا دير 15 اورو هذا الموديل كامل. قلت لكم ما شاء الله المتحجبات ولا اللي يحبوا يلبسوا المستور مع ال longues manches وهذو الحوايج يلقاو كامل bonheur تاعهم هنايا عند الشاوي. هنا البنات، هنايا البنات بالنسبة اللي يديروا les demi-manches نعطوا لهم ثاني حقهم كما راكم تشوفوا، يجوكم حتى شوية في النص تاع ال bras هكذاك حتى ال coude هكذا يجيكم مليح. ومن بعد ما صورش الناس اخرين. كاين هذا الموديل ثاني، كاين هذو 10 اورو يا البنات، 10 اورو هذو les robes. غنوري لكم واحدة وتشوفوها من بعيد. Voilà خفاف تاع الصيف، ما عندي ما نقول لكم يا البنات. انا جبت لكم كامل موديل برك خيرو وفي روبي تلقاوه في الحد صباح في ليبال، تلقاوه في الاربعة في الالما، وتلقاوه في vendredi l'après-midi تلقاوه في rue de la Vigne، مش في la rue mais في ال quartier تاع rue de la Vigne. مهم كامل حوايج املاح كما راكم تشوفوا فيهم هنا. Voilà كاين هذا الساتان مع ال bustier هكذا، كاين هذا اللي وريت لكم 10 اورو. هذا الموديل يا البنات ما فيش ال doublure، حاجة خفيفة تاع صيف بصح ما فيهاش ال doublure. Ça c'est 10 euros, ouais. Bah, heureusement tu as mis le prix, c'est pour ça ça m'aide beaucoup. Franchement, il y a toutes les... Ouais. Avec manche ou sans manche. Ouais, j'ai dit. Ah, là, bah, voilà, machallah, c'est... Même la qualité, elle est bien. La qualité tournée, toutes les couleurs. Il n'y a pas manche là? Si, elle est là. Il n'y a que celle-là. Ouais, non, elle est là. C'est un mélange, il faut fouiller, madame. Ben non, parce que خلطوهم يخلطوا، انا je peux pas ranger tout à l'heure. Alors, هنا كاين 15 اورو يا البنات، راكم تشوفوا فيهم simple، تقدروا ديروهم مع سليم ولا مع بونطالو كيما راكم تشوفوا. ماهمش طوال هذو، comme une tunique لي حواسي. كاين هذا الساطا يا البنات، كاين هذا الساطا. Regardez le haut et le bas avec الخيط تاعو. Voilà. هذا c'est 15 اورو يا البنات ثاني كيما راكم تشوفوا فيهم مع les manches، مع les manches هكذا من تحت. Oui كيما راكم تشوفوا فيهم هنا en fait يجوا larges. وهنا يجوا serrés على الكرعين، ماهمش طوال بزاف يا البنات. قلت لكم تقدروا ديروا معاهم les slims، ديروا معاهم واش حبيتوا في هذا الصيف، تجيكم لبسه خفيفة وما عندي ما نقول لكم. وطيحت اللبسه. هنايا البنات les pantalons 10 اورو. شوفي هذا برك ندير لكم عليه فيديو وحده. Pardon، شوفي tomber tous les vêtements. كيما حنا تشوفوا des pantalons larges 10 اورو. كاين هذا le haut et le bas 10 euros. Je vais montrer ça، c'est pour البنات اللي ماهمش دايرين الحجاب. كيما راكم تشوفوا demi-manches هكذا، ثاني موديل روعه روعه، même القماش خفيف خفيف. كما قلت لكم هنا تلقاو كاع ال bonheur تاعكم، سواء متحجبات ولا مش متحجبات. بصح نخرج ندير لكم فيديو برا parce que كاين حوايج اللي يحبوهم البنات. كاين هذا 15 اورو، هذه كاينه 15 اورو وراكم تشوفوا فيهم هنايا في les manches ثاني. Voilà كاين هذا الموديل ثاني، كاين الوان كامل، le blanc، noir، ال beige، marron، الالوان اللي يحبوهم كامل. كاين هذا الموديل ثاني، je montre، 15 اورو. ما شاء الله هنايا داير كامل le prix، معناتها بلا ما تبداو تسقسوا فيه كل مرة، كاين كامل le prix. هنا ثاني 15 اورو. Voilà les kimonos. هنا الحجابات كما وريت لكم قبيل مع الحجاب تاعهم، العبايات هكذا. مهم كاين الالوان كامل، الغامقين والفاتحين. Voilà المهم ان شاء الله البنات عجبكم الفيديو، ما تنساوش برك تشتركوا وتخلوا التعليق تاعكم اذا عجبتكم هذه التجربة الثانية اللي نديرها معكم في ال marché. كما طلبتوني كامل نكملكم في ال marché ونجيب لكم الجديد، وخاصة بزاف البنات اللي راهم رايحين vacances، اللي راهم يكسوا في رواحهم ولا يدوا في الهدايا لاهلهم. مهم ما تنساوش prêt-à-porter عند الشاوي. Alors monsieur شاوي. Oui monsieur. Est-ce que les gens اللي يجوا من عند مواهب يومية وخياطه talent et couture au quotidien يشروا من عندك بزاف حوايج ديروا لهم؟ Je fais encore un prix. S'ils Voilà. prennent beaucoup. Beaucoup. Alors قال لكم اذا ديتوا بزاف ندير لكم un bon Je prix. remets encore remise. Voilà، vous aurez ال remise. البنات ما تنساوش كي تجوه تقولوا له مواهب يومية وخياطه. بالنسبة للبنات اللي يهضروا العربيه، pour les filles qui parlent français, ils disent talent et couture au quotidien. Comme ça, il va faire un prix pour vous. Allez, merci les filles et prochaine vidéo, إن شاء الله. Bye bye.